الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله في الحلقة الخامسة من مقرر اللغة الإنجليزية للمستوى الخامس في قسم الدعوة. في هذه الحلقة نتعرف وإياكم على طريقة مشهورة ومعروفة في القراءة وأيضا في المحادثة أو التحدث مع الآخرين. هذه هي طريقة المقابلة الشخصية. ومن مزايا المقابلات الشخصية لمتعلمي اللغة هي أن المعلومات فيها تكون أقل كثافة وأقل صعوبة، وأيضا الكلمات التي ترد تكون متكررة بشكل كثير جدا وبشكل ملحوظ أكثر من مقطع قراءة مستمر لفكرة واحدة. لذلك في هذه الحلقة والحلقة القادمة بإذن الله سبحانه وتعالى سنتعرف على هذه أو طريقة المقابلة الشخصية، وكما عودناكم ننتقل إلى الشريحة الأولى بحيث تكون فيها المفردات. لكن في هذه المرة وضعت تحديا لكم لعله يكون تحديا بسيطا، وهو أني لم أضع خطوطا تحت الكلمات التي وردت معنا في القطعة أو في هذه المقابلة الشخصية، رغبة مني في أن تتمكنوا من التعرف على الكلمة مباشرة بدون مساعدتي، ولعل هذا يساعدكم على تعرف على الكلمات بأنفسكم ويساعدكم على الاعتماد على أنفسكم بدلا من أن أجهزها لكم وتكون مخططة. نحاول هذه المرة وفي المرة لعلها بعد القادمة ننظر هل ستساعدكم أم لا، فإن ساعدتكم وكانت مجدية لعلكم تستمرون عليها في قراءتكم الخاصة وفي خطوات تعلمكم للغة الإنجليزية. ننتقل إلى الشريحة الأولى للمفردات، وستكون القطعة أو هذه المقابلة الشخصية موجودة عندكم في الكتاب في الصفحة 22، لكن دعونا الآن ننتقل إلى صفحة المفردات. Sports and obsession، الرياضات والهاجس أو الهواجس. obsession لما تكون هذه تمر معنا إن شاء الله تعالى في important vocabulary. هذه الكلمة الأولى هي كلمة مهمة وستستخدمونها بإذن الله تعالى جزما في حياتكم العملية. interview مقابلة شخصية. wheel معناها عجلة أو عجلات، سواء عجلات السيارة أو الدراجة الهوائية أو النارية أو غيرها. career معناها وظيفة أو مهنة. share يشارك، والمشاركة هنا سواء معنوية أو حسية. definitely جزما أو بكل تأكيد definitely. fill out يملأ استمارة أو يعبئ نموذجا. tourist هذا أيضا من الكلمات التي فيها إضافات. هنا لو وقفنا هنا tour معناها جولة. tourist متجول أو اللي يطلق عليها سائح، ولو أبدلنا T بM tourism لأصبحت سياحة، وأضفنا عليه بعض الإضافات ستكون سياحة. skateboard هذه هي الآلة التي تستخدم في التزلج على العجل، خشبة التزلج على العجلات. لذلك سنربط هذه الكلمة بهذه الكلمة wheel skateboard.
occupation مهنة أو وظيفة أيضا قريبة من هذه. وبالمناسبة أتت مصادفة أن هاتين الكلمات أو هذه الكلمات أتت متقاربة. جيد. ولعلي أنبه في حلقة من الحلقات على بعض الأخطاء في تعلم المفردات، لكنها جت أو أتت يعني قدرا. accomplish ينهي أو ينجز أو يحقق. obsession هاجس، أو لما تستخدم في الأمور السلبية قد يكون من الوسوسة، لكن من الهواجس التي تستولي على الإنسان. awesome رهيب، مثير، رائع جدا. skinny نحيف، نحيل، وقد تأتي معنا هزيل أيضا، شديد النحف. escape يهرب، وتأتي أيضا اسما معنى هروب. park لها معاني كثيرة حسب سياق، لكن park قد تأتي معنى موقف سيارة، وتأتي أيضا فعلا يصف سيارته أو يوقف سيارته، وتأتي أيضا بمعنى آخر وهو الحديقة، حديقة عامة مثلا. focus يركز على أمر ما. أيضا concentration لو أخذنا concentrate توقفنا هنا يركز بمعنى focus، لكن concentration بمعنى التركيز. guess يخمن، يخمن معنى كلمة مثلا، يخمن رقما، يعني يقدر عددا معينا أو صفحة معينة. طيب pain ألم. support معناها يدعم أو يزود أو يساعد، وتأتي أيضا اسما دعم، يدعم ودعم. ISIS معناها واحة. empty فارغ، عكس ممتلئ. got hooked معناها تعلق بشيء، هذا تعلق حسي لما يتعلق ب مثلا برياضة من الرياضات. got hooked معناها تعلق، صار مغرما بهذا الشيء. equipment معناها تجهيزات أو معدات. parents هما الوالدان، الأب والأم. drew هذا فعل ماض من رسم، من الرسم. لو أبدلنا هذا الحرف E بحرف ال A كما هو موجود هنا صار draw معناه يرسم، هو يرسم لوحة أو شجرة. draw معناه يرسم، وهذا هو الزمن الماضي الآن drew. blackout يحجب أو يسد طريقا أو أي أمر آخر. طيب ننتقل الآن إلى المقطع أو المقابلة الشخصية، وأيضا نستمع لهذه المقابلة فننتبه للصوت وأيضا إملاء الكلمات بحيث نزيد من استفادتنا من هذه الكلمات. Let's start with the high point of your career. Can you pick one out to share with us? Oh yes, definitely. For me, the high point came when I was traveling to France and I had to fill out a tourist information card. You know, the thing you fill out when you're entering a new country. Well, I got to write down skateboarder as my occupation. How cool! You mean that was better than what you accomplished at the 1999 Summer X Games? You mean landing the 900?
that was awesome too, but that was pure obsession. Story of my life. Nothing new for me there. How was landing that trick an obsession for you? Well, like everything else I do on a skateboard, I have to get it right. It took me 13 years of practice to perfect the 900, and on that day, I think it took me something like 12 times before I made it. Did you really work on one trick for 13 years? That does seem like an obsession. Yeah, but, you know, it's a good obsession, if you can say that obsession is good. It's like this. I was this weird, skinny kid at school. Once I got into skateboarding and started wearing baggy skater clothes, it got worse. I was a freak. All the jocks picked on me. But skating, that was my escape. Every day after school, I escaped to the skate park. And the focus on skating, this really intense focus that took all my concentration, I guess that was one way I could block out all the pain of growing up. Did your parents support your obsession with skating? Yeah, they were great. Mom took me and some friends down to the Oasis skate park when we were about 10 years old. They had this flat beginners area where you could practice before you were ready to skate in the empty swimming pools. I was so skinny that the skate equipment didn't even fit me right. But once I got hooked, nothing else mattered. I drew pictures of skating all day, and I even skated in the house. طيب الآن نعود إلى بداية القطعة أو المقابلة الشخصية، ونحاول أن نتعرف على بعض الكلمات التي مرت معنا في مقدمة هذه الحلقة، ونرى كيف وردت معنا في هذا السياق. Interview with Tony Hawk. Interview مقابلة شخصية مع من؟ توني هوك. هذا أحد المشهورين في رياضة التزلج على العجلات. Wheels on Fire، هذه اسم أو هذا اسم إحدى المجلات المتخصصة في هذا المجال أو المهتمة بهذا المجال، وهذا هو اختصارها. وذلك باللغة الإنجليزية هم يعني عندهم اهتمام شديد بالاختصارات، لذلك ستجدون في قراءاتكم شيء الكثير من هذه الاختصارات. Wheels on Fire. Fire معروفة هي النار أو الحريق. Let's start with the high point of your career. دعنا نبدأ. دعنا هذه let us أصلا let us، لكن تختصر let's. دعنا. Start with the high point of your career. أعلى نقطة في مهنتك. Can you pick one out to share with us? share مرت معنا بمعنى أن تشاركنا بها. هل تستطيع أن تختار لنا إحدى الأمور في حياة أو في حياتك العملية أو في هذه المهنة تشاركنا بها؟ هذا توني هوك الآن. لذلك هذه مقابلة، هذا المقابل وهذا المقابل. توني هوك. Oh yes, definitely، بكل تأكيد. For me, the high point came when I was traveling to France. Traveling مرت معنا مسافرا. I was traveling. نلاحظ ing هنا، وستمر لعل يمر معنا في هذا المقرر شيء عن قواعد اللغة البسيطة إن شاء الله. I was traveling to France. كنت مسافرا إلى فرنسا. And I had to film. وكان علي أن fill out كلمة واحدة. هي كلمتان، هما كلمتان لكن نتعامل معهما كأنهما كلمة واحدة. fill out يملأ أو يعبئ. A tourist information card. tourist information card بطاقة معلومات. information معلومات السائح. You know, the thing you fill out when you are entering a new country. entering لما تدخل دولة جديدة. country مرت معنا. enter مرت معنا أيضا. well معناها حسنا، جيد أو طيب. I got to write، وكتبت ماذا؟ write skateboarder متزلج as my occupation، على أنها مهنتي. كتب أن
حقل الوظيفة قال أنه إيش؟ متزلج، أن وظيفة التزلج على العجل أو لوحة التزلج. طيب، تسأله المجلة: You mean that was better than what you accomplished at the 1999 Summer X Games? هل كان هذا أفضل better than أفضل من ما حققته في ألعاب صيف 99؟ accomplished مرت معنا من الكلمات التي استخدمت في هذه المقابلة. accomplished أنجزت أو حققت في summer صيف summer. You mean landing the 900، وهذه مسافة يعني في التزلج معروفة لديهم. That was awesome، كان هذا أو ذلك رائعا أيضا. But that was pure obsession. obsession معناها هوس أو هاجس. يقول بأنها كانت ماذا؟ قصة حياتي. story of my life. story قصة. nothing new for me there. يمكن هناك شيء جديد بالنسبة لي. How was landing that trick an obsession for you? land و landing معناها الهبوط أو النزول من مكان مرتفع. Well, like everything else I do on a skateboard, I have to get it right. يجب علي أن أحصل عليها بالشكل الصحيح. It took me 13 years of practice. Practice معناها التمرس على الشيء أو التدرب على الشيء، ممارسة أو تدرب. It took me 13 years. أخذت مني 13 سنة من الممارسة to perfect the 900، لأضبط مسافة 900 أو 900. And on that day، وفي ذلك اليوم، I think أظن أنها it took me something like 12 times. أخذت مني 12 مرة قبل أن أحققها. I made it. Did you really work on one trick for 13 years? trick معناها لها معاني كثيرة، لكن لعل هنا معناها حركة من الحركات. Did you really work on one trick؟ هل بالفعل عملت على حركة واحدة فقط لمدة 13 سنة؟ That does seem like an obsession. هذا يبدو وكأنه هوس. Yeah, but you know، نعم لكن تعلمين، it's a good obsession، لكنه هوس محمود. If you can say that obsession is good، لو استطعنا أن نقول بأن الهوس شيء جيد. It's like this. I was this weird skinny kid. كنت طفلا نحيلا قريبا في المدرسة. Once I got into skateboarding، ولعلي يعني أتجاوز بعض الكلمات التي لن تستخدمونها يعني بشكل كثير خصوصا في هذه المرحلة، لذلك سأحاول أن أتخطاها، مثل كلمة weird، وهذه الكلمة التي مرت معنا baggy، وأيضا freak وjocks. هذه من الكلمات الدارجة في مع مثل هؤلاء الأشخاص في لهجتي أو في مفرداتهم الخاصة بهم، لكن قد لا تستخدمونها فعلا في حياتكم العملية خاصة في هذه المرحلة. لذلك لم أوردها في الصفحة الأولى من المفردات. skinny kid معناها طفل نحيل نحيف. Once حالما I got into skateboarding and started wearing baggy skater clothes.
وأبدأ في لبس. wear معناها يلبس. wearing في لبس ملابس خاصة بهذا بالتزلج. it got worse فإن الأمر ازداد سوءا. I was a freak. all the jocks picked on me. but skating لكن التزلج that was my escape كان هو هروبي. every day after school كل يوم after school بعد المدرسة I escaped أهرب أو أخرج to the skate park إلى حديقة التزلج. and the focus that took all my concentration. لاحظنا focus concentration أيضا. I guess أظن that was one way I could block out all the pain of growing up. grow up معناها يكبر أو يبلغ. طيب. did your parents الوالدان support your obsession with skating؟ هل كان والداك يدعماني أو يؤيداني هوسك بالتزلج؟ yeah, they were great. نعم كانا عظيمين. mom took me and some friends down to the ice skate park. كانت أمي تأخذني إلى مع بعض أصدقائي الصغار إلى الحديقة، حديقة ايسس مرت معنا معناها واحة، لكن هنا هي اسم. when we were about 10 years old عندما كنا في 10 من أعمارنا. they had this fault beginner or area. beginners معناها مبتدئين. where you could practice مرت معنا قبل قليل معناها ممارسة أو تمرن أو تدرب على شيء، وتأتي بفعل أيضا يتمرس أو يتدرب أو يتمرن على شيء. before you were ready معناها جاهز to skate عندما تكون جاهزا للتزلج in the empty swimming pools. empty مرت معنا ما فارغ، swimming سباحة، pool مفرد وpools جمع، مسبح ومسابح، في المسابح الفارغة. I was so skinny that the skate equipment كنت نحيلا جدا بحيث أن معدات التزلج أو أدوات التزلج didn't even fit me right لم تكن تناسبني بشكل جيد. but once I got hooked nothing else mattered. matter معناها لم يكن شيء أو nothing else mattered لم يهمني أي شيء آخر. I drew pictures. draw معناها قلنا ماذا؟ تذكرون draw المضارع drew الماضي. كنت أرسم صورا للتزلج all day كل اليوم. and I even skated in the house. وهذه هي آخر شريحة معنا في هذه الحلقة، ولعلنا نكمل في الحلقة القادمة بإذن الله تعالى هذه المقابلة الشخصية. ولعلكم لاحظتم الفرق بين القراءة من قطعة مستمرة لموضوع واحد وبين مقابلة بين شخصين. نلاحظ أن هناك يعني تقطع، الشخص الأول يسأل والآخر يجيب، وهذا فيها تخفيف على المتعلم، لكن نستفيد من هذه المحادثات في تعلمنا للغة الإنجليزية، ونحاول أيضا نركز عليها أو على غيرها من المحادثات في تعلمنا اللغة الإنجليزية خصوصا عند الاستماع. ونلتقيكم بإذن الله تعالى في الحلقة القادمة وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.